عليكم إذا نكملوا لو كور ديالنا على لي زامورتيسمون. وصلنا لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون. لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون هي الوقيته فاش كتكون عندنا واحد ليموبيليزاسيون باغ اكزومبل ان ماتيريال دو ترونسبور، وحنايا هاد لو ماتيريال الي سونسي دوز عندنا مثلا 5 ans. حنايا كنجيو واحد الوقيته كنبيعو هاد لو ماتيريال، كنبيعوه. بطبيعة الحال خصنا نعرفو كيفاش كومون اونغيجيستري كونطابلومون هاد لا سيسيون. Donc, la session des immobilisations se caractérise par la sortie de l'immobilisation à sa valeur nette. De la sortie, c'est-à-dire à sa valeur nette, on fait référence à la VNA. يعني كتخرج بلا فالور ديالها باش اللي بقات ليها قبل ما تكمل لامورتيسمون. يعني مثلا الا قلنا بانه كانت عندنا واحد ليموبيليزاسيون، كان عندنا واحد الماتيريال دو ترونسبور شريناه ب100,000 درهم، دوز عندنا 3 سنين. دونك في لا فالور ديالو شحال مشات فيه 60,000 وبقات لينا 40,000. ديك 40,000 هي ديك لا فالور نيت ديالو، يعني تيخرج لينا بهاد لا فالور. غادي نشوفو ابخي كيفاش كومون كنكالكوليو بيان سور هاد لا فالور و كومون اون لونجيستر كونطابلمون. La deuxième chose, c'est une entrée de trésorerie. يعني كيدخلوا لينا الفلوس بطبيعة الحال. C'est une entrée de trésorerie لحقاش حنايا عندنا واحد لو بري دو سيسيون، يعني كنبيعو ديك لي موبيليزاسيون اوتوماتيكمون كندخلو منها واحد شي فلوس، كندخلوهم فواحد لو كونت. Le concept des produits de cession de démobilisation CD. هذا فاش كندخلو هاد لونطري دو تريزوري، et non pas فواحد لو كونط اخر مثلا يقول لك شي واحد بانه مثلا c'est une vente de marchandises. حنايا c'est pas une vente de marchandises, c'est pas une vente de produits accessoires. هادي عندها un compte spécial اللي ديجا قلت لكم بانه c'est produit de cession des immobilisations. La cession génère un résultat. Le résultat ممكن يكون une plus-value ou là une moins-value. Et là, quand une plus-value, si le prix de vente est supérieur à la VNA. Et là, quand une moins-value, si le prix de vente est inférieur à la VNA. C'est-à-dire, d'une autre façon, غادي نشرحوها بالطريقة الموالية. عندنا مثلا واحد لو ماتيريال دو ترونسبور خديناه ب100,000 درهم، دوز عندنا 4 سنوات وهو في لامورتيسمون ديالو فيه 5 سنين، وحنا فاش دوز عندنا 4 سنين بعناه. الوقيته فاش كنبيعوه مثلا كنقولوا مثلا حنايا بعناه ب 30,000 درهم، وهو بقى في لامورتيسمون ديالو بطبيعة الحال بقى فيه عام اللي ايكيفالونت une année équivalente à 20,000 dirhams. دونك باش نحسبوا حنايا واش درنا اون بلو فاليو ولا اون موان فاليو، اش كنديرو؟ كناخدو لو بري دو سيسيون اللي هو 30,000 باش بعناه، كنقصو منو لا في ان ا، لا فالور نيت دامورتيسمون. لا فالور نيت دامورتيسمون هي 20,000 لحقاش بقات لي 20,000 درهم باش يتامورطا توتالمون، كي تيغال 10,000. هنايا سي بلوس، دونك حنايا درنا واحد لا بلو فاليو، يعني داك لو بري باش شريناه اللي هو 100,000، الوقيته فاش حنا بعناه راه ربحنا واحد 10,000 درهم بطبيعة الحال. حنا فاش غادي يكمل نورمالمون كون كمل عندنا لامورتيسمون ديالو، راه بطبيعة الحال بهاد لا سيسيون راه ربحنا واحد 10,000 درهم. لا موان فاليو si le prix de vente est inférieur à la VNA، يعني العكس ديال الحالة الأولى. مثلا لو ميم ماتيريال حنايا دوز عندنا لا ميم بيريود 4 سنين وبعناه ب 10,000 درهم وهو باقي فيه عام. لا في ان ا اللي هي 20,000، دونك غنديرو 10,000 موان 20,000 غيعطينا موان 10,000، يعني في هاد الحالة حنايا خسرنا.
نجيو دابا لو traitement comptable ديال la cession des immobilisations. L'immobilisation est partiellement amortie. Dans ce cas, on va passer trois écritures comptables. كتكون عندي واحد l'immobilisation quelconque amortissable bien sûr على واحد le nombre d'années. مثلا في وسط هاد لا بيريود اللي كدوز عندنا جينا واحد النهار بغينا نبيعو هاد l'immobilisation. Que ça soit une machine, que ça soit un matériel de transport, que ça soit un mobilier de bureau, que ça soit المهم واحد l'amortissement, واحد plutôt واحد l'immobilisation quelconque. دونك اش كنديرو بالنسبه اول حاجه كنديروها هي لا كونطابيليزاسيون ديال لا فونت دو ليموبيليزاسيون ولا ديال لا سيسيون. اول حاجه كنديروها هاد الطريقه باش ما تبقاش تلفو اللهم خدموا بهاد لي 3 ce sont 3 étapes les nécessaires فاش غادي نديرو بطبيعه الحال فاش كتكون لا سيسيون. اول حاجه كنديروها هي لا كونطابيليزاسيون دو لا فونت. يعني حنايا بعنا مثلا ان ماتيريال دو ترونسبور. فاش كنبيعوه خصني اول حاجه ندوز ليكريتور ديال ديك لا فونت اللي غادي تكون كنديبيتيو بيان سور لو كونت 51. هنا 51 هادي سو سون دي كونت دو تريزوري يعني كو سا سوا مثلا لا كاس ولا كو سا سوا لا بنك on le divise par le prix de cession. يعني البري دو سيسيون بشحال تباع كنحطوه في الديبي. كنجيو هنايا كنديرو ان كونت 7512 ولا 7513 produit de cession des immobilisations. يعني واحد هنايا هاد لو كونت باش اللي كنكريديتيو في الحاله ديال لا سيسيون بلو بري دو سيسيون. بطبيعه الحال كنديرو لا دات دو فونت وكنديرو لا ريفيرونس ديال ديك لا سيسيون ان شيك ولا اون بيس دو كاس. المهم اي حاجه بطبيعه الحال لا بليبار دو طون دي شيك. من بعد كنديرو لا دوزيام بارتي ديال لا كونطابيليزاسيون ديالنا. اون كونطابيليز لا كونستاتاسيون دو لا دوتاسيون كومبليمونتير. لا دوتاسيون كومبليمونتير اشنا هي واحد لا دوتاسيون كنكونستاتيوها بالنسبه لوقيته فاش كنديرو اون سيسيون. باغ اكزومبل عندي واحد لو ماتيريال دو ترونسبور دوز عندي واحد المده معينه. كنجي مثلا في لاني ان كنجي في لو موا 3 ديال لاني ان كنبيعو وهو مازال ما تامورتاش كومبليتمون. دونك دوك لي 3 موا اللي دوز عندي خصني ضروري ندوزهم في لا كونطابيليتي ديالي لحقاش دوك لي 3 موا راه كان عندي انا حتى لو 3 موا عاد بعتو. دونك كندوزهم دون سو كون ابل لا دوتاسيون كومبليمونتير ديال داك العام. او 31 12 ديال ديك لاني ان كندوز هاد لا دوتاسيون كومبليمونتير 619 دي ا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون ديال دوك لو ماتيريال وكان كريديتي امورتيسمون ديال داك لو ماتيريال اون دوتاسيون كومبليمونتير يعني بدوك لي 3 موا اللي دوز عندي. Après, la dernière étape, il y a la sortie de l'immobilisation, من le bilan ديالي اللي بطبيعة الحال أول حاجة كنديروها amortissement des immobilisations. مثلا كان عندي un matériel de transport, amortissement du matériel de transport. هنايا كنديرو فيه le cumul des amortissements ديالو حتى لا دات سيسيون. يعني من نهار دخل عندي حتى لا دات سيسيون كندير الكومول دامورتيسمون هنايا ديالو. هنايا كندير لا في ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي. هاد لا في ان ا هي بطبيعه الحال لا فالور دوريجين موان لو كومول دامورتيسمون. هي الطريقه باش كنحسبوها فالور دوريجين يعني بشحال شرينا ديك لي موبيليزاسيون موان لو كومول دامورتيسمون ديالو. وهنايا كنديرو ديك لي موبيليزاسيون كنديروها بلو بري اوريجينال ديالها يعني بلا فالور داكيزيسيون ولا لا فالور دوريجين.
وكنديروا sortie de l'immobilisation. هنايا bien sûr l'immobilisation ديالنا كنخرجوها. راه النهار الاول فاش دخلناها في لو بيلون كانت في الديبي في لو ميم كونت في هاد لي كونت كتكون في الديبي. دابا في الكريدي يعني كنسولديو هاد لو كونت كيولي سولدي. لا ميم شوز بالنسبه لهاد لو كونت حتى هو كنسولديوه. دونك غادي نديرو واحد لابليكاسيون باش نزيدو نفهمو مزيان هاد لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون. Donc, exemple, un matériel de transport est acquis le 4/1 2010 à 100 000 dirhams et amorti sur 5 ans, système linéaire. Elle a été cédée le 28/3 2012 à 50 000 dirhams, règlement par chèque. Donc, pour la correction, on a le prix de cession, c'est 50 000, يعني بعناه ب 50,000 درهم. Elle a été cédée le 28/3 2012 à 50 000. لا في ان ا ديالنا من الاحسن كنحسبوها من الاول باش لقيتها فاش كندوزو في لا كونطابيليتي ديالنا كيجيونا لي مونطون ساهلين. دونك لا في ان ا فالور دوريجين موال الكيمول دامورتيسمون. لا فالور دوريجين كاين عندنا لو كيمول دامورتيسمون هو فالور دوريجين فوا لو طو. بالنسبه لينا هنايا l'amortissement على 5 سنين و c'est un système linéaire donc le taux c'est 20% fois m sur 12. m غادي نحسبو العدد ديال الاشهر من نهار فاش شرينا لي موبيليزاسيون ديالنا حتى النهار ديال لا سيسيون يعني من لو 4/1 2010 حتى لو 28/3 2012 غادي يعطيني 27 sur 12 qui est égal à 45 000 dirhams. يعني le cumul d'amortissement à 45 000 dirhams. Donc la VNA هي 100 000 moins 45 000 dirhams est égal à 55 000 dirhams. يعني 55,000 درهم نورمالمون هي القيمة المتبقية لهاد لي موبيليزاسيون قبل ما تكمل l'amortissement ديالها. La dotation complémentaire ديال 2012 la dotation complémentaire في 2012 دوز عندنا 3 شهور دونك غنحسبوها على 3 شهور. Donc, on dirait la valeur d'origine fois l'auto fois m sur 12 est égale à 100 000 dirhams fois 20% fois 3 sur 12. حقاش 12 عندنا 3 شهور qui est égal à 5 000 dirhams. نجيو نحسبو نديرو بلوتو la comptabilisation. La comptabilisation ديالنا كنجيو كنديرو لا دات دو سيسيون اللي هي لو 28/3 2012 كنديبيتيو لا بنك لحقاش le paiement a été effectué par un chèque bancaire 50 000 dirhams le prix de cession. كنكريديتيو le compte produit de cession des immobilisations corporelles 50 000 dirhams تا هو. كنجيو au 31/12/2012 يعني la fin ديال العام كنديرو لا دوطاسيون كومبليمونتير ديالنا. لا دوطاسيون ديال هاد العام 2012 619,34 DEA du matériel de transport ب 5000 درهم و amortissement du matériel de transport ب 5000 درهم 2834. dotation 2012 au 31/12/2012 نيت كنجيو كنديرو لا سورتي ديال لي موبيليزاسيون ديالنا. كنحطو اول حاجه amortissement du matériel de transport le cumul من la date d'acquisition حتى la date de sortie يعني de cession اللي هي 45,000 درهم اللي حسبنا في الاول ديال ليكزارسيس. من بعد كنحطو لا في ان ا ديالنا 6513 في ان ا ديزيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. لا في ان ا هي 55,000 و كنكريديتيو le compte matériel de transport 2340 de la valeur d'origine ديالو اللي هي 100 000 dirhams. هذه هي لا سورتي ديال la démobilisation. Si on vous pose la question واش درنا هنا une plus-value ولا une moins-value, حنايا on a vendu le prêt de cession
كان 50000 وفي لا في ان ا 55000 qui est égal à moins 5000 dirhams. دونك حنايا بالنسبه لهاد لي موبيليزاسيون درنا واحد لا موان فالو ديال moins 5000 dirhams. دونك جيسبر ان شاء الله بانه تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا بارتي ديال لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون. بطبيعة الحال غادي نحاولوا ما يمكن نديروا لو ماكسيموم ديكزرسيس في لي فيديو بروشين ان شاء الله. D'ici là, bonne continuation et à très bientôt.